اختي خديجة دخلت عبد الله عطاني الكوكوط ديالك واقفة عليها. ياك يلاه شريتي وحده جديدة. وانت قلتيها جديدة، نخصها ديال تي بعدا نشوفوا ديالي انا. اختي خديجة الفران ديالكم الله يحفظك. دخل هز دخل. سير لقيت شي حاجة جيبها. صافي. اختي خديجة البوطه كبيرة. ياك يلاه خديتي الفران. وعلى باش نشعلوا ديك الفرانه؟ وانا عاطياني كوكوط خاوية خديجة اختي، ديري فيها شي حاجة نطيبوها خديجة. شنو ما بغيتيش تفهمي؟ نتوما ما تجيوش تسكنوا نتحاولوا نسكنوا ماشي مشكل. اختي خديجة بغاك راجلي. ها؟ شي جوج دراهم ناخذ بها كاع الروم، كنبغيش نقولها لهم، كنبغيش ندصرها. ايوا انت اش كتقول؟ كنضحك. اختي خديجة كاين راجلك. علاش بغيتي؟ بغاتو مرتي. ها؟ انت اختي خديجة الراجل عندي لقاو في الخدمة كيشفر. وجراو عليه. انت اذا كنت راجلك تخلص ولا شي حاجة قسم معاه شوية وحنا شوية. ولا راكم عيقتوا عيقتوا. كنضحك دابا. ايوا وليتي مالك؟ جرى عليا وما نزيد مع الضربة في ديك الدار. وانت مالك؟ جريت عليها وما بديتش نبقى في الدار بوحدي، قلنا نمشيو بجوج. خليه يدخل معايا راه كنعرفو، خليه يدخل. ايوا لا كنعرفو.